السلام عليكم. جبت لكم واحد الطبق Pro Max تاع البنه. تبعي الوصفة برك بالمقادير اللي عندك في الدار، ما تكلفيش كاع على روحك، l'essentiel top top في البنه. نبدو على بركة الله. شوفوا لي هنا اللوحة الفنية. اول حاجة جبت هنا اللحم، اي اللحم كان عندك، حتى بالقلب هذاك تاع الغنمي، ب les abats تاع الدجاج، اي حاجة عندك من مشتقات اللحم خدمي بها. انا خدمت هنا غير بهذا الصدر، كان عندي ربع ولا صدر complet ولا على حسب افراد العائلة. المهم هنايا قطعته. هنا شوية الخدمي كان حافيلي، جبت لكم تدبيره هذه شفتها هنا في واحد les vidéos في الصين، يقضبوا الزلافه ولا غرفيه ويحكوا الخدمي، يسنوه غاية على هذيك الزلافه ولا الغرفيه ولا l'essentiel حاجة تكون surtout اللي كانت جديدة، كان طبسي ولا زلافه ولا حاجة جديدة. هيا شوفوا كي راه يقطع لي دروك، راه يقطع عليه عادي وما درتهالكمش كي شغل جات هكا صدفة، بغيت نبارطاجيها معكم. حتى les bouchers تاعهم يخدموا بهذه الطريقة. ايا هنا جبت هذا الطاجين تاعي اللي غادي يدخل في ال four. كنت غادي ندير فيه طاجين دوك تاع ال transparent، خدمت فيه واحد التحلية. ايا جبت هذا هنا، درت زيت زيتون. هنا خدمتها وصفه صحية ما فيهاش كاع حاجة اللي هكا اللي تضر في l'estomac ولا تسمن. هذه وصفه صحية وكليناها بلا خبز، يعني رانا محبسين الخبز، رانا ناكلو غير الماكلة هكا شوا، ما ناكلوش الخبز، نديرو البديل تاعه معاه كاش حاجة. المهم قليتها وجيت هنا للبطاطا تاعي، درت هنا الثوم، درت 5 حبات، زوج حبات نقيتهم وهذوك 3 حبات خليتهم بالقشره تاعهم، parce que الفيتامينات اللي في القشرة تاع الثوم لا يعلى عليها. ايا وهنا قطعت البطاطا ونقيتها وفورتها، ما غليتهاش في الماء، فورتها ونكمل معاكم. l'essentiel هنايا انا ما صورتكمش زعما كي فورتها وكاع parce que باينة. شوا انا عندي البطاطا الشوفلير هادو ما نغليهمش في الماء، ما نبغيش، نبغي نفورهم باش نستفاد من الفيتامينات تاعهم. ايا هنايا قشرتها. المهم نولو هنا للحم تاعنا. كي خليته تقلى غاية هنا بلا ملح، زدت له التوابل، سكنجبير، فلفل عكري والكركم، هذا ما كان ni فلفل حار ni والو، parce que انا هادو مانيش كاع ناكلهم، فلفل حار هريسه مانيش كاع نطيب بهم ناكلهم، اما نطيب بهم العائلة صح انا لا. ايا هنايا خواتاتي راني نقلي فيها، شوفوا كي راني نقلي فيها مليح على نار ناقصه، شوفوا ال quantité تاع la sauce كي بدات تطلع، العصاره نتاع هذيك كي بدات تطلع. هنا شا غادي ندير؟ غادي نجيب الطبسي ولا كش عفسه نقلع بها اللحم، parce que غادي غير في نفس la sauce نطيبو نكملو الطبق تاعنا. غادي نحكم ندير هذاك اللحم في طبسي واحد اخر. وهنا كنت قطعت هي البصله هذيك الطويلة الخضرة هذيك الطويلة ولا البصله normal كيما درت انايا. هنا تبغي تكثري البصله كثري، انا كنا حنا غير زوج تاع الناس ما بغيتش نكثر البصله، ستفت البصله كيما هكا، يعني نفس الطبق. هنا طفيت على الغاز، هنا طفيت على الغاز، جبت هاد الحبة تاع طوماطيش ولا طوماطيش cerise اللي كان عندك. انا الطبق الخطرة اللي فاتت درته بال tomate cerise، mais هاد الخطرة كملت لي. هي ستفت الطوماطيش، هي تجي غير نفس le goût، غير نفس، غير خلقة ربي وحده، غير شاوا حنا نبغو فيهم. عاد هادي فيها العواصر، العواصر فيها العصير كتر من الاخرى. شوفوا كي حطيتها، شوفوا كي هذاك la sauce هودت، هذاك اللي راني باغيتها. ايا هنايا شوفوا كي تفتت، هذا طيبناه غير واحد 5 دقائق تشوف كي تفتت. ايا كيما هكا كيما راهي دخلتها للكوشه ونقصت عليها petit four، خليتها طيب في خاطرها من تحت ومن فوق. جيت هنا درت شوية زبدة طبيعية تاع البقري طبيعية وشوية زيت زيتون، يعني كل شيء صحي même، وغادي تاكلوه يعجبكم، ما يقهم ما يضر ما والو، في كمية تاع الزيت بصح ما تضرش. ايا هنا درت ال courgette، هي normalement ندير ال courgette، ندير لوبيا ماشطو، ندير كروطه زروديه، ما كاش عندي هادوك، الخضرة كانت كاملة. ايا بغيت كيما نقولوا ندير عشايا غير باللي كاين، مع طيبته بكري هذاك اللي كان عندي خدمت به، ما بس استنيتهم يجيبوا لي التصوير وكاع باش نصور على الضوء. المهم. هنا درت شوية فلفل عكري وشوية كركم وخليتهم يطيبوا يتقلوا غاية، parce que انا من عشاق ال courgettes. جبت هنا الكسرونه تاعي، درت فيها البطاطا كي فارت، ودرت فيها شوية زبدة طبيعية وشوية زيت زيتون. صاي، ما كان لا فرامج لا حتى حاجه. سمحوا لي، Pro Max تاع بنه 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 بنه. البطاطا هذه وحدها قريب لكلاوها لي، كملوها لي. انا كنت غادي ندير نبوشيها، انا نبغي نبوشيها، انا نبغي في طبعي نبغي ناكل ماكله بالديكور، نبغي ما نحطش طابله بلا ما نشوف ديكور، حاجة هكا attirer، ما نبغيش. هنا شوفوا هنايا، هنا ما درت لا ما لا والو، كيما حطيت قدامكم دخلتها الكوشه. شوفوا الكمية تاع la sauce اللي طلعت، parce que البصله طلقت العصاره تاعها، الطوماطيش طلقت العصاره تاعها، واللحم تاني. يعني ما كثرت زيت، ما درت الماء. جبت هنا، قلت لكم نبغي ندير نبوشي des rosaces هكا، ما صبتش، ما لقيتش la poche à douille، ما لقيتهاش. l'essentiel ايا جبت غير هكا اللي كان عندي خدمت به، درت غير هكا بالمغرف. كنت زعما قلت من غادي نصور انا، ايا ما صبتش، الله غالب. l'essentiel البنه في هاد الفيديو وفي هاد la recette. هنا جيت قعدت نستف في هذيك ال courgette، يعني كون كانت لوبيا ماشطو نزيد نستفها حداها، كون كانت كاروطه نزيد نستفها حداها، تعطي العين الوان، تجي حاجة شابه. اي هنا بديت، شوفوا اللحم صح جا بنين، بصح هذيك الخضرة تاع البصله والطوماطيش هي اللي جات كي الشخشوخه، جات بنينه بنينه. هنايا ال plat هذا تقدي وحده تاكليه مع هذيك العصاره، هذيك العصاره ولا la sauce تاع الخضرة وتاع اللحم، جات vrai vrai بنينه. قلت لكم ما زدت لها والو، ما زدت لها les épices لا واش، غير شوية زدت لها الملح باش تعطينا البنه، هذا ما كان. هادي كيما هكا تجي، شوفوا كي جات شابه، واللي بقى خليتها في داك le plat تاني، ما خلاوش حبه. plat Pro Max تاع بنه، بنين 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 بزاف، تاع ناس يبغوا ياكلوا اكل صحي. هذا هو مع هاد الشاربات اللي سمحولي، هادي top في البنه، هادي تدوخك، هادي تشربي كاس مول الفطور في رمضان تدوخي. شوفي، تصلي صلاة التراويح واقفة، تحسبي روحك كليتي vitamine C تاع الصح. المهم اللي بغات الوصفة تاع الشربات تقول لي نحطها لها. نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمة الله.